الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم بأسمائه الحسنى وصفاته العلى كلها ما علمنا منها وما لم نعلم، ونسأله باسمه العظيم الذي إذا دعي به أجاب وإذا سئل به أعطى. بعد هذه الفريضة العظيمة وفي هذا المكان الطيب المبارك نسأله لنا ولكم ولأزواجنا ولذرياتنا ولوالدينا وأزواج ذرياتنا وذرياتهم وإخواننا وأخواتنا وأزواجهم وذرياتهم وجميع المسلمين. اللهم اغفر لنا جميعا ما قدمنا وأخرنا وأسررنا وأعلنا وأسرفنا وما أنت أعلم به منا. بارك لنا في جميع ما نتعلمه ونعلمه، واجعله خالصا لوجهك الكريم موجبا لرضوانك العظيم. حديثي معكم في هذه الليلة المباركة بحول الله وقوته وفضله ونعمته صورة قصيرة موجزة بليغة تتكلم عن حق الضعيفين. حقوق الضعفاء مهمة جدا. هذه الصورة يرددها كثير من المسلمين، فيها فوائد عظيمة كما ستسمعون بإذن الله، ونسأل الله أن يعلمنا ما ينفعنا وينفعنا بما علمنا. أرأيت الذي يكذب بالدين. طبعا هي تنقسم إلى قسمين، قسم عن الكافر والقسم الثاني عن المنافق. أما الكافر المشرك الذي كفر بالله سبحانه وتعالى وأشرك بالله يخاطب الله رسوله: يا محمد أخبرني عن هذا الرجل الذي يكذب بيوم الدين، اللي هو العاص بن وائل السهمي. هذا الرجل كان يكذب بهذا اليوم العظيم، يعني على كفره يقول ما في قيامة، ما في بعث، ما في نشور، ما في حساب، ما في جنة، ما في نار، كل ما بعد الموت ينكره. طبعا ركني الإيمان هذه من أهم الأركان، الإيمان بالله والإيمان باليوم الآخر. الناس في هذا 4 أقسام. القسم الأول ينكره تماما، ذلك رجع بعيد مستحيل، ما في بعث. هذا القسم الأول. وترى يا أيها الكرام، إذا الإنسان لا يؤمن بيوم القيامة ترى يدفع هذا إلى شر العمل، ويدفعه للظلم، ويدفع إلى عدم الإحسان. ترى الإيمان باليوم الآخر نعمة عظيمة، نعمة عظيمة يكف الإنسان عن شرور كثيرة جدا. فهذا القسم الأول، ينكرون يوم القيامة تماما. القسم الثاني الشاك: أظن الساعة قائمة، إن رددت إلى ربي في حالة إن في قيامة لا أجدن خيرا منها منقلبا. هذا القسم الثاني. القسم الثالث المؤمن التقي. قال: من أعقل الناس؟ قال: أكثرهم ذكرا للموت واستعدادا له. ماذا أعدت ليوم القيامة؟ قال: والله ما أعدت لها كثرة صلاة ولا صيام ولا صدقة. فهذا القسم الثالث اللي هو المؤمن الصادق. المشكلة في القسم الثالث الرابع اللي هو يؤمن بيوم القيامة لكن نسي يوم الحساب. تشوف تصرفاته تقول ما هو هذا، ما يعرف، ما يتوقع إن فيه موت ولا حساب ولا عقاب، وهو يؤمن به لكن ما يستعد له. ومن هنا أيها الكرام يوم القيامة في السورة دي: أرأيت أخبرني يا محمد. الرؤية هنا بمعنى العلم، ليس بمعنى الرؤية البصرية. أخبرني عن هذا الذي يكذب بيوم الدين. ثم ذكر له مشكلتين. الكافر لا تسأل عن المعاصي اللي يقع فيها، لكن خص الذنبين العظيمين. الذنب الأول ظلم الأيتام، ظلمهم وهضم حقوقهم. واليتيم في الشرع هو الذي فقد أبوه، ما هو اللي فقد أمه. اللي يفقد أبوه. ولا يتم في الحديث بعد البلوغ، بعد الحلم. يعني إذا بلغ الإنسان خلاص ما عاد يتيم، هو أصبح يستطيع يدافع عن نفسه.
لكن اليتيم هذا أرأيت الذي يدع اليتيم إشارة، ثم بعد ما قال إن هذا الذي يكذب يوم القيامة أيضا عنده يظلم الأيتام، وخص هنا الدع، يعني التعامل معه بقسوة، يتعامل مع اليتيم بقسوة. جاء رجل إلى الرسول صلى الله عليه وسلم قال: يا رسول الله إن قلبي قاسي. قال: إذا أردت أن يلين قلبك وتدرك حاجتك امسح رأس اليتيم وأطعم المسكين. مسح الإحسان، سبحان الله أيها الكرام، درجة عظيمة. ولهذا قال في الحديث في صحيح البخاري: أحرج حق الضعيفين المرأة واليتيم. هذا لو من الضعفاء. سورة كاملة، سورة النساء، تعالج هذا الموضوع الخطير، ظلم الأيتام وظلم النساء، المهور، الميراث، هضم حقوقهم. سبحان الله، سورة النساء تعالج الكلام هذا كل محورها، كل السورة ذي على حق الضعفاء. يعني من أسباب نزولها إن فيه امرأة مات زوجها وأطفالها صغار ومنعوها من الميراث، قالوا ما في ميراث. يهديكم يرضيكم، قالوا ما في. فجاءت تشتكي إلى الرسول، فنزلت هذه الآيات في اللي هي للنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وكذلك الرجال. ولهذا حقوق الضعفاء مهمة جدا، وهذه السورة تعالج الموضوع هذا، هضم حقوق الضعفاء والنساء. فهم كانوا يقولون، طيب إيش كانوا يقولون في الجاهلية؟ قالوا: ما يرث المال إلا الذي يضرب بالسنان ويضرب بالحسام، يطعن بالرمح ويقاتل بالسيف، هذا اللي يرث المال، أما البقية ما لهم شيء. هذا اللي يقولونه. قالوا: ليش؟ قالوا: هذا لا ينفع، لا يدفع ولا ينفع، لا يدفع ولا ينفع. فهضموا حقوق الضعفاء. ولهذا شوفوا يا جماعة، المرأة واليتيم ترعى هذا الزمان ما شاء الله. بالنسبة للنساء أصبحوا ما شاء الله على أحسن حال. والله يمكن قبل 50 سنة كانوا يضربون ضربا مبرحا حقيقة، وكانوا يتعامل معهم تعامل سيء. لكن في الوقت الحالي هذا سبحان الله انقلب الحال، وأصبحوا هم في أحسن حال حقيقة. اللي حرج حق الضعيفين. أنا أذكر واحد إنه كان يقول: استوصوا بالنساء خيرا، والقوارير قالوا ما في حد استوصوا بالرجال، يقول استوصوا بالرجال خيرا، ما في حديث كذا. قال: لا، جاءت الوصية استوصوا بالنساء. ما هو قال: رويدك يا أنجشة بالقوارير، لأنه كان ينشد. تعلمون السفر يحتاج إلى واحد مثلا يعطي سواليف، يعطي نشيد، يعطي كذا. فأنجشة كان صوته جميل، فإذا حدا بالذا تنطلق الإبل وتسرع وتهجم بالنساء فوقها. فقال له الرسول صلى الله عليه وسلم: رويدك يا أنجشة بالإيش؟ بالقوارير. ووصفهم بالقوارير لضعفهم. المرأة مهما كانت حتى لو توصل ما هي ضعيفة. ومن هنا أيها الكرام هذا حق الأيتام وظلمهم، سبحان الله كيف خصه. طبعا الكافر إذا كان لا يؤمن بيوم القيامة، ولا ترى هذا اليتيم الضعيف لا تسأل عن هضم حقوقه. إذا ما فيه إيمان باليوم الآخر ولا في خوف من الله، لا تسأل عن هضم هذا الضعيف وحقوقه. الموضوع الثاني الإحسان إلى المساكين وإطعامهم والإحسان إليهم. شوفوا، أنا أعطيكم قصة أبو هريرة رضي الله عنه. يقول: إني خرجت للسكة وأنا جائع، وقد أتراءى كذا، يقول أني أتراءى زي من الجوع من شدة، وأربط على بطني الحجر. قال: فخرجت فلقيت أبو بكر الصديق، فسألت عن آية يفسرها لي. قال: والله ما أريد تفسير الآية، لكن أنا أبغاه. قلت: تفضل معي. قال: ففسرها لي ومشى.
قال فلقيت عمر رضي الله عنه، عرضت عليه نفس السؤال. قال فبين لي الآية، قال أريد أسألك سؤال كذا وأسأل. قال فسر لي، وطبعا اللي طالعت في وجهه يبان اللي جايع، ترى الجوع يظهر في وجهه، لكن كلهم مساكين ما عندهم ذاك يعني الدخل. يعني الرسول صلى الله عليه وسلم لما ضيف قال من يضيف ضيف رسول الله عليه الصلاة والسلام، ما وجدت البيت كلهم إلا ماء. فيقول فلقيت عمر رضي الله عنه وتعرضت له وسألته عن آية فسرها لي وما شاء. قال فلقيت بعدها في المرحلة الثالثة لقيت رسول الله عليه الصلاة والسلام. قال أول ما شافني طالع في وجهي عرف، قال الحقني، عرف ما هو يسأل عن آية، قال الحقني. قال فلحقته. قال فدخلنا البيت، حسنا عنده قدح من اللبن جاوبه الجيران، قدح من اللبن. ترى القدح يعني إناء صغير فيه لبن. قال أول ما رأيت اللبن هذا فرحت، قلت الحمد لله هذا بسد جوعي. قال لي فناداني يا أبا هريرة، قلت نعم يا رسول الله. قال اذهب فادعوا أهل الصفة. أيوة. قال والله أول ما قال لي قال إني حزنت، حزن. قال والله قال وماذا يصنع هذا القدح مع هذا العدد؟ قال لكن لم أجد بدا من تلبيته طاعة الله وطاعة رسوله، قل ما وجدت طريق. قال فرحت دعوتهم وقد أصابني الحزن، قلت خلاص جت فرصة وراحت، جاءت فرصة وضاعت، لكن يجعل الله فرج. قال فذهبت إليهم. شوفوا يا جماعة اليقين يعني ما أحد يترك شيء لله إلا يعوضه الله. شوفوا رسول الله عليه الصلاة والسلام خرج من مكة، وقف على جبلها وقال والله إنش من أحب أرض الله إلي، ولولا أن أهلك أخرجوني منك ما خرجت. ثم خرج ووصل المدينة، قال اللهم اجعل حب المدينة أحب إلينا من مكة أو أكثر. وفعلا شوفوا لا زالت المدينة إلى اليوم اللي يدخلها يرتاح فيها المدينة، وما أحد يترك مكان لله إلا يعوضها الله أحسن منه. أم سلمة لما مات زوجها وكانت تحبه حبا شديد، وقالت يعني إني سمعت الرسول يقول من استرجع إنا لله وإنا إليه راجعون عوضها الله. قالت ومن خير من أبو سلمة، فعوضها الله رسول الله عليه الصلاة والسلام، تزوج بها. فأبدا ما أحد عنده يقين في أي شيء إن الله بيعوضه وإن الله عنده خير وإن خزائنها ملأ إلا ويعوضها ربي. هذا أبو هريرة يقول رحت دعوتهم، قلت ما في بد من طاعة الله ورسوله. قال فدعوتهم. قال وقلت في نفسي الآن بيقول يلا اسقهم، ومعروف إن ساق القوم آخرهم، كل اللي ينقدح في خاطره يقع. قال ورجعت قال يلا قم اسقهم، وأخذ الإناء يدور به عليهم رضي الله عنه. قال فيشرب الواحد حتى يرتوي. تعرف اللي جايع وهو يطالع في الماء الطعام هو شوي، قلب على هذا الطعام. يقول لكن الرسول سمى وذكر الله عليه. قال 400 عددهم 400 شربوا واحد إلى أن دار السقاء هذا الإناء القدح هذا لين رجعت إلى الرسول مرة ثانية. قال طالع فيها كذا وتبسم، يعرف إنه جائع، عرف إنه جائع، ولكنه الله سبحانه وتعالى عانه. قال فتبسم في وجهي ثم قال لي بقيت أنا وأنت. قال نعم يا رسول الله. قال اقعد. قال فقعدت. فقال اشرب. قال فشربت ثم وقفت. قال اشرب. قال فشربت مرة ثانية ثم وقفت. قال اشرب. ثم جاء في المرة الرابعة قال اشرب. قال والله لا أجد له مسلك. لا إله إلا الله. شوفوا القدح يا جماعة، قدح كذا ودار على 400 وشربوا وارتووا، وهذا شرب حتى وهو كان في البداية يقول ضاعت الفرصة، يقول راحت عليه الفرصة، وسبحان الله والكرام. قال ثم شرب النبي صلى الله عليه وسلم بقية الإناء بعد ما دار على هذا العدد. شفت كيف إطعام الناس؟ ولا يحض على طعام المسكين
الإحسان. تقول خديجة لما جاء الرسول لما نزل عليه اقرأ وهو يرتجف، قالت كلا والله لا يخزيك الله. طيب ليش؟ قالت إنك لتصل الرحم وتقرئ الضيف وتعين على نواب الحق. وأي إنسان يا جماعة سبحان الله يحسن إلى الناس ما بيخزيه الله. أي إنسان يتصدق يحسن كلا والله لا يخزيك الله. عائشة رضي الله عنها تقول كان بن جدعان قريب لها، قريب من أقاربها، لأنه من بني تيم، في اللي هو التيمي، أبو بكر التيمي، قبيلة اللي هي فخذ من فخوذ قريش، التيميين في قريش. هو تيمي اللي هو بن جدعان، كان معه جفنة ما يستطيع الإنسان يأكل منها إلا هو على الجمل، جفنة كذا صحن كبير ويطعم الناس. قالت يا رسول الله ابن جدعان كان يطعم الناس وكان يصل الأرحام ويعين على نوائب ويقرئ الضيف هل ينفع ذلك؟ قال إنه ما قال رب اغفر لي خطيئتي يوم الدين. هي قد مات هو في الدنيا تنفعك الصدقة حتى لو كانت كافر من كافر تنفعه، لكن اللي يموت وما هو يؤمن بيوم، رأيت الذي يكذب بيوم الدين، اللي ما يؤمن به ما ينفعه. تسأل بعد ما مات هو ينفعه يوم القيامة؟ قال لا، إنما قال رب اغفر لي خطيئتي يوم الدين، يعني ما يؤمن بيوم القيامة. شفتوا كيف السورة المباركة هذه؟ ننتقل للقسم الثاني. القسم الثاني أهل النفاق، جمعوا بليتين: سوء عبادة ربهم، لم يحسنوا عبادة ربهم ولم يحسنوا إلى خلقه، مشكلتين كبيرتين. ويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. تدرون ماذا قال مالك بن دينار؟ قال الحمد لله إنه قال عن صلاتهم ولم يقل في صلاتهم، لو أنه قال في صلاتهم كان بلوة، لكن من رحمة الله أنه قال عن صلاتهم ساهون. إيش السهو؟ لما جاء المفسرين يفسرون هنا السهو عن صلاتهم ساهون لها ثلاثة تفاسير. التفسير الأول قالوا يصلي في العلانية ولا يصلي في السر، يصلي قد مع الناس وإذا قد هو وحده ما يصلي. في ناس بالشكل هذا، في ناس إذا حضر المحفل ولا مناسبة ولا شيء وفين وضوء راح يوضي ويصلي، لكن هو في الأصل إذا قد هو وحده ما يصلي. هذا أول تفسير فيها، أظن لزيد بن أسلم رحمه الله. التفسير الثاني قالوا هو الذي أخرها عن وقتها. يعني كيف؟ شوفوا مثال صلاة العصر، وقت الكراهة في صلاة العصر تصليها قبل المغرب، قبل ما تغرب الشمس. هو لا زال وقت العصر لكنه وقت كراهة، وقت الكراهة. فبعض الناس تلك صلاة المنافق، تلك صلاة المنافق 3 مرات، تلك صلاة المنافق، يدع الشمس حتى تكون بين قرني الشيطان ثم ينقر 4 لا يذكر الله فيها إلا قليل. يعني عندها 3 مشاكل: تأخيرها في وقت الكراهة، والثانية سوء لأداء في العمل، نقرها يعني لا يعني فيه خلل في أركانها وشروطها، والثالثة ما يذكر الله إلا قليل. بعضهم لخط سبحان ربي الأعلى واحدة بس، يسبح تسبيحة واحدة في الركوع وتسبيحة واحدة في السجود، وبعدين إيش بسرعة صلي لك ينكرها نكر الغراب. شفت كيف قال فيها؟ ويل للمصلين، قال كمل الذين هم عن صلاتهم ساهون. اللي يصليها بعد خروج الوقت، هذا صلىها في الوقت في وقت الكراهة،
اللي يصليها بعد خروج الوقت متهاونا ومتكاسلا لا تقبل منه، لكن مع هذا يصلي، لأن تركها بالكلية يعني تركها طريق إلى تركها، تصل حتى لو خرج وقتها، لكن هذه لا تقبل، لكنها قد ترتفع عنها العقوبة، يعني لا يتركها حتى لو ما قبلت منه، لأن الإنسان إذا ترك الصلاة ترى طريق لتركها بالكلية. ومن هنا قال ويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. وبعضهم قال إنه يخل في أركانها، وكذلك اللي يتركها بالكلية ما يحسن في أدائها. هذه كل مجمع الكلام في هذه ويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون. شوف الآن فسرت المنافق، يصلي علانية ولا يصلي إيش؟ ولا يصلي وهو وحده، يصلي ذا. طيب ليش هو يصلي علانية؟ قال يراءون الناس. والله يا جماعة في كل مغرب، والله إن الجمعة الماضية ما يلجأ الماضية اللي قبلها، كنت أنا قد عقدت إني أتكلم عن السورة دي، أظن الجمعة الماضية الإمام اللي صلى بنا الجمعة قرأ رأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم. والإمام الآخر سبحان الله وحنا نسمع يصلي ويقرأ نفس السورة، جمعتين جنب بعض قريبة من بعض وكل يقرأها. السورة هذه تقرأ كثير والناس واقعين فيها، تعالج القضايا هذه. يصلون أمام الناس ولا يصلون إذا خلوا، إذا الحالة قبلك الصلاة ولا يصلي، ما يخافون الله. يراءون الناس. الرياء هو إشراك الخلق مع الخالق في العبادة. يقول لك إن في النار 4 يدخلون النار، ويل وادي في النار، وادي في النار ل4. قالوا منهم 4؟ قال الحافظ لكتاب الله والمتصدق والحاج واللي خرج في سبيل الله. هو قال إن 3 تسعر بهم النار، حديث أبو هريرة الطويل، ذكر منها العالم أو الحافظ القرآن والكريم والمجاهد. هذا الحديث ضعيف، هذا 4 حديث، لكن أصله صحيح. وتصدق ما هي لله، افتح بابه ويطعم ويحسن، ما هي لله. هذه مشكلة إذا ما هي لله، سواء كنت عالما أو متعلما أو حافظ للقرآن، عشان يقولون إنك حافظ كذا، أنا أحفظ القرآن بالرواية 10 أحفظ كذا، تدخل في الإنسان بلاء. والنية هذه خطيرة، أسأل الله أن يحمانا. الله لا يكلنا إلى أنفسنا ويجعلنا من المخلصين. ولذلك هذول 4 الحاج، علشان هي العبادة اللي تلتصق بالفاعل. الحاج أحمد، الحاج محمد، الحاج كذا، هي عبادة تلصق. ما يصلي يبغى يحج، ما يصلي علشانها فيها الحاج، لقب الحاج. وشفت كيف ذكرها في الحديث هنا؟ حديث هذا رواه الإمام الطبراني وبطرق كثيرة ترى، لكن سنده ضعيف، سنده من ناحية الصناعة الحديثية ضعيف، ولكن أصله صحيح. يراءون الناس، هذا غالبا تدخل الرياء في الأعمال 4 ذي. الجهاد يبغى يقولنا شجاع، ويقول حطوني في الصف الأول، ابن الحلال أحمد الله العافية. قال لا يتمنى أحدكم لقاء العدو، ما تدري ايش يحصل لك بعد ما تقابله، لا تتمنى لقاء العدو، واسأل الله في العافية. ما إذا بلاك الله سبحانه وتعالى وحكمت استعن بالله، لكن لا تدور لها، لا تدور لها، ترى هذا اللي يدور لها ما يلقى خير. بعدها قال ويمنعون الماعون. الماعون باختصار العارية، الفاس أيام زمان، والقدر والدلو والحبل، والآن السلم والعربيات هذه. في ناس يا أخوان إذا الحق له، إذا الحق عنده يبغى هو يأخذ منك شيء، يشغلك لين يأخذه، ويجي تطلبه لو سمحت تعطيني العربية هذه. قال والله لو يجيني ابني ما أعطيه. يا ابن الحلال بنردها لك بس شغلة بسيطة كذا وردها. قال والله ليتي ابني ما أعطيه.
وإذا الحاجة له أشغلك يأخذها منك. شفتوا كيف؟ ففي ناس بالصورة هذه. والله إني أذكر أني أنا ذكرتها اليوم، أيام زمان في قرية من القرى، يقول الشايب هذا، يقول دخلنا قرية والمطر يضرب علينا، قال فاستقبلنا 2، واحد مبسوط لكن شافنا من بعيد شرد، قال وإنه يجينا هذا بس إنه فقير ما معه شيء، قال رحبنا ضيفان، قال والله يخلف عليك، قال المطر على رؤوسنا ما بيها قال دخلنا عنده، قال ميد مرته عندكم شيء؟ قالت والله ما معنا شيء لكن بروح عند مرة فلان ذا اللي هرب، بروح لآل فلان. قالت يا فلان جانا فلان وفلان وفلان معروفين، والله الآخذ والمعطي كلهم معروفين بس بدون ما نذكرهم علشان قد ماتوا الله يغفر لهم جميعا. قال جانا فلان وفلان وما معنا شيء. قالت هجت لي أعطتنا دقيق في هذا الزنبيل، هذا اللي من الخوص، زنبيل طحين بالشكل هذا، وأعطتنا السمن، أخذنا هذا هرب وفي خير، وجد دقيق والسمن من عنده. قالوا دعيناه، قال خلى غيري، قال في يوم صبر، الصبر يعني البرد، برد ومطر وكذا، قال دعينا، قال والله إنه يوم كلا، قال والله إن البر هذا من قطعتي، سميها القطعة، والله إنها من مزرعتي القطعة، والله هذا دقينا، قال لي والله إنها من عندك السمن والبر. اي والله. فكانوا سبحان الله يا اخوان في الاولين اذا احتاجوا يدقون الباب، نبغى طحين، نبغى سمن، نبغى كبريت، نبغى دلو، نبغى حليب. والله نذكر في القرية اللي كنا فيها فيه ناس معهم بقرتين، القرية كل واحد يجيب مع المغرب إناء كذا، أعطونا لبن، ما فيه بيع، ما في بيع، أشياء كلها مجانية، الناس يعطون كذا بدون بيع كذا، حتى لو تبسط ما حد بيشتري منك، ما معهم فلوس أصلا. فكانوا الناس شفت كيف وصفهم؟ ويمنعون الماعون، العارية، الإحسان، يعني يبخلون بالشيء اللي ما يضرهم، ويعني إحسان إلى الناس. باختصار الكلام هذا اللي سمعتموه، لا يحسنون في عبادة ربهم ولا يحسنون إلى خلقه. شفت كيف؟ لا في إحسان في مع خلقه، مع الله في العبادة، ولا بتنقر صلاته كذا. والله يا جماعة تشوف هذول دائما المتأخرين هذول في الصلوات، اللي يجي بعد الفجر واللي يجي كذا دائما يأتي وينقر صلاته نقر الغراب بالشكل هذا. وأسأل الله يرحمنا يا أخوان. هذه السورة المباركة العجيبة العظيمة الموجزة البليغة هي تتكلم عن هذا. وفي الأول سبحان الله شوف كيف خص لما أنكر يوم القيامة، خص إنه يظلم الأيتام ولا يحسن إلى الخلق، وذكر المنافق إنه لا يحسن عبادة ربه ويراء الناس ويمنع الشيء اللي ما يضره وينتفع به الغير. أسأل الله العظيم إن الله يرحم حالنا. اللهم إنا نسألك وأنت ترى مكاننا وتسمع كلامنا ولا يخفى عليك شيء من أمرنا، نسألك يا عظيم المن، يا كريم الصفح، يا واسع المغفرة، يا حسن التجاوز، يا من أظهر الجميل، يا من ستر القبيح، يا حي يا قيوم، لك أسلمنا وبك آمنا وعليك توكلنا وإليك أنبنا وبك خاصمنا وإليك حاكمنا وإليك توجهنا رغبة ورهبة إليك. نسألك في هذه الساعة المباركة لنا ولأزواجنا ولذرياتنا ولوالدينا ولأزواج ذرياتنا وذرياتهم وإخواننا وأخواتنا وأزواجهم وذرياتهم وجميع المسلمين، اغفر لنا ولهم جميعا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أسرفنا وما أنت أعلم به منا. اللهم اغفر لنا ولهم ولكل مسلم كل ذنب، فرج عنا وعنهم كل كرب. اللهم ارزقنا الأمن في القبور والأمن يوم البعث والنشور. اجعل خير أعمارنا أواخرها وخير أعمالنا خواتمها وخير أيامنا يوم نلقاك. ربنا وتقبل دعاء، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.